طلعت مستخلص بعد 18/7، طب استعد تدفع كتير. خلي بالك، مستخلصك تغير عليك قانون. يعني لو مستخلصي طلع في اغسطس ممكن البس فرق ضريبه. طب اعمل ايه؟ يعني لو انت مقاول وعندك مستخلص طلع في اغسطس وعمال تسال نفسك اطلعه 5% ولا 14%، ركز معايا لان القانون اتغير يوم 18/7/2025. من بعد اليوم ده ضريبه المقاولات بقت 14% بدل 5%. طب نرجع لسؤالك. اول حاجه تسال نفسك، العقد ده امتى اتعمل؟ لو قبل 18/7 ولسه شغال عليه، فانت لازم تشوف الاعمال اللي اتنفذت قبل 18/7 وتطبق عليها 5%، واللي اتنفذت بعد 18/7 هيطبق عليها 14%. يعني المستخلص بتاعك مش كله نسبه واحده، محتاج تنفذه حسب تاريخ تنفيذ الاعمال مش تاريخ المستخلص نفسه. بس خلي بالك، لو ما عندكش اثبات واضح يفرق الاعمال اتنفذت امتى، ممكن تلجأ للتقسيم الزمني النسبي، وده هنتكلم عليه في الفيديو اللي جاي. يعني باختصار، المستخلص طالع بعد 18/7، يعني لازم تشوف الأعمال اتعملت إمتى وتطبّق الضريبة اللي كانت سارية وقتها. لو عندك عقد قديم ومش عارف تطلّع مستخلصك صح بعد تعديل القانون، تابعني عشان تشوف باقي الفيديوهات اللي جاية.